نايضة قربالة شرق الجدار الرملي والملك محمد السادس يعطي تعليماته والتفاصيل مثيرة. مرحبا معكم بالبيس باسل شيك، ان شاء الله تكونوا بخير جماعه بصحه بسلامه. بهذا الفيديو رح نحكي عن موضوع هام جدا يا جماعه. بهذا الفيديو رح نشوف نايضة شرق الجدار الرملي، فما هي القصه؟ وجلاله الملك محمد السادس يعطي تعليماته لمحمد بريز المفتش العام للقوات المسلحه الملكيه، والتفاصيل مثيره. قبل ما ننتهي الفيديو لا تشتركوا بالقناه، فعل زر الجرس نضل دعم توصل. تحط لك يا جماعه خل الفيديو ينتشر، خلينا نبشر سوا. قبل ما نبتدي الفيديو يرجى الضغط على زر لايك لينتشر ويحقق نتائج ايجابيه، فيرجى مساعدتنا بالضغط على زر لايك. ودعونا نبتدئ على الفور ونقول وفضيحة ولا حول ولا قوة الا بالله. اليوم الأربعاء كالعادة يوم الحشيش والمخدرات داخل الجزائر. أبواق الجزائر ما زالت مستمرة بهرطقاتها التي لا تنتهي. إحباط محاولات إدخال 10 قناطير من المخدرات عبر الحدود المغربية. هذا ما أتى عن الإعلام الجزائري الآن، حيث أكدوا أن قوات من الجيش الجزائري استطاعوا توقيف 51 تاجر مخدرات بالتنسيق مع مختلف مصالح الأمن خلال عمليات عبر النواحي العسكرية. هذا من جهة، ومن جهة أخرى أوقف أيضا الجيش الجزائري متطرفين تابعين لجماعات إرهابية. الأمر الغريب والذي لا يمكن أن يدخل إلى العقل، الحدود مقطوعة البرية والبحرية والجوية. كيف تدخل هذه المخدرات كل يوم أربعاء، تحديدا يوم الأربعاء، من المغرب إلى الجزائر، والجزائر تعتقل المتورطين؟ هذا الخبر شكل فضيحة على مواقع التواصل الاجتماعي، وأصبح الإعلام الجزائري وهرطقاته يضرب بها المثل بالفشل، حتى أنهم فاشلين بابتكار الأكاذيب. الأكاذيب أصبحت متهالكة ومنبوذة، أي أن الأكذوبة أصبحت معروفة أنها أكذوبة. حتى بالأكاذيب لا يوجد ابتكار. ذات اليوم الأربعاء وذات الخبر وذات الكمية من الحشيش يتم مصادرتها كل أربعاء. وبعيدا عن هذه الهرطقات التي تأتي من أبواق الجزائر كل يوم أربعاء، دعونا ننتقل إلى رسالة شديدة اللهجة تعري واقع أبواق العسكر. هذه الرسالة أتت من رئيس جمهورية القبائل فرحات مهني في الذكرى الثانية لمأساة حرائق الغابات المتعددة التي اندلعت يوم الاثنين 9 أغسطس من سنة 2021 بمنطقة القبائل، وأودت بحياة أكثر من 42 شخص، 17 مدني و25 جندي. وجه فرحات مهني اليوم رئيس جمهورية القبائل رسالة قوية، وغرد فرحات مهني على موقع تويتر قائلا: الإبادة الجماعية، الذكرى الثانية من المشهد 1 بواسطة النيران يوم 9 أغسطس 2021. المشهد الثاني يوم 24 يوليوز 2023، ودائما بواسطة النيران. وشدد على أن القبائل المستقلة لن تنسى أبدا هذا، وخلص تغريداته مؤكدا على أن التاريخ سينصفنا بالحرية. ويتهم فرحات مهني الجيش الجزائري بافتعال حرائق الغابات التي تشهدها الجزائر كل صيف بغرض الإبادة الجماعية لشعب القبائل، خاصة أن الحرائق تكون مرتكزة بالأخص على منطقة القبائل. ولهذا الأمر عاد فرحات مهني وناشد الأمم المتحدة والاتحاد الأوروبي بتوفير الحماية الدولية لسكان المنطقة، واصفا ما يقع بمحاولات النظام الجزائري لإخماد النيران بالسينما، مؤكدا على أن افتعال هذه الحرائق من قبل النظام العسكري يندرج بإطار مخطط شامل وكامل يرمي إلى تحقيق صفر قبيلي بهذه المنطقة بما يشكل إبادة جماعية. ولا زال الجزائريون يتذكرون بمرارة الحرائق التي حدثت بالسابق، وما زالت ذكراها مؤلمة لحدود الساعة، خاصة أن المشهد كما قال فرحات مهني يتكرر من جديد. ولحدود هذه الساعة تبون يعجز عن تأمين طائرات لإخماد الحرائق،
وهذا ما جعل ناشط كويتي يهاجم تبون ويقول: كيف يحرر تبون فلسطين الذي عجز عن إخماد الحرائق بالجزائر؟ هاجم الكاتب الكويتي المهتم بشؤون الشرق الأوسط وشمال أفريقيا نواف مسفر بن هلال الذباب الإلكتروني المسخر من طرف العسكر على خلفية العنتريات الفارغة والبطولات الوهمية التي يتشدقون بها بتعليقاتهم على مواقع التواصل الاجتماعي. ونشر نواف الكاتب الكويتي تغريدة على تويتر جاء فيها: ومهاجما الذباب الإلكتروني الجزائري: كمية التعليقات بمواقع التواصل تدل أن هذا الشعب مغسول دماغه بشكل غير طبيعي. وأضاف ساخرا: يطالبون تبون بفتح الحدود لتحرير فلسطين، وهو الذي لم يستطع الشهر الماضي إخماد الحرائق بالجزائر. ودعا الكاتب الكويتي ذاته الجزائريين أن يستيقظوا من سباتهم العميق، وتابع متسائلا بالقول: لماذا لا يقوم إخواننا الجزائريون بثورة لاستعادة جماجم أجدادهم وعظامهم المعروضة بالمتاحف الفرنسية لتسلية السياح؟ هذا ما قاله كاتب كويتي ينتقد تبون الذي عجز عن تأمين طائرات، والجزائر تتغنى بالشعارات أنها تريد تحرير فلسطين. وبما أننا ما زلنا نتحدث عن الأكاذيب والمغالطات، الجزائر التي تعيش خصاصا بالكهرباء تتعهد بتصديرها إلى أوروبا بما يعادل 10,000 ميغاوات يوميا. جاء ذلك خلال لقاء تبون مع ممثلي وسائل إعلام جزائرية، حيث يواصل تبون خرجاته المثيرة للجدل الغريبة والعجيبة والمليئة بالأوهام. مع العلم لا يمر يوم دون انقطاع الكهرباء بالجزائر بجميع أنحاء البلاد مع أزمة خانقة واحتجاج المواطنين، وتبون يريد تصدير الكهرباء للخارج تحديدا أوروبا. وهذا الأمر يعتبر من طرائف التصريحات. القوى الضاربة أبدت استعدادها لتصدير الكهرباء لأوروبا، وهذه التخاريف لا يمكن لعاقل أن يصدقها، حيث البلاد تعاني أزمة كهرباء واحتجاجات يومية، وتبون يريد تصديرها للخارج. وهنا يطرح سؤال: هل تبون يعلم ما يقوله؟ وهذا ليس بغريب إن شاهدنا الأغرب. اعترافات صريحة من رئيس الجزائر حول أزمة العدس والفاصولية. وهنا يبقى السؤال: $1.5 التي وجهت فقط من أجل أن تدخل الجزائر لمجموعة البريكس، كم كيلو عدس وفاصولية كان يشتري هذا $1.5 مليار؟ ما زالت الانتقادات الكبيرة لحدود الساعة تتهاطل على تصريحات تبون الأخيرة، وأيضا التناقض الكبير الحادث بالجزائر. الجزائر تريد دخول مجموعة البريكس، كيف هذا إن كانت تعاني أزمات غذائية كبيرة؟ من يريد أن يدخل مجموعة البريكس يجب عليه أن يتوفر على اقتصاد متمكن. على سبيل المثال المغرب يتحرك بخطى حسيسة. المغرب توفر على التنوع باقتصاده بين صناعة السيارات والنسيج والصناعات الغذائية ثم المواد الفلاحية، حيث غزت منتجاته مختلف الأسواق العالمية تحت شعار صنع في المغرب. لهكذا يتكئ المغرب على مؤهلاته الاقتصادية المشهود لها بالجودة إن رغب بدخول البريكس، بينما الاقتصاد الجزائري غير قادر على سد الحاجيات الداخلية لمواطنه. إن كانت الطوابير متعددة بالجزائر، فماذا سوف تقدم الجزائر فائدة لمجموعة بريكس؟ وهذا ما يدل بالدليل القاطع أن الجزائر تتخبط يمينا ويسارا. وعلى سبيل المثال أصبحوا الكبرنات بورطة. جنرالات الجزائر يحاولون إبعاد شبح التدخل العسكري بالنيجر بالتبجح باستعدادهم لمواجهة أي خطر. وسط المخاوف التي تسود بالجزائر من تداعيات انقلاب النيجر الأمنية والإنسانية بالمنطقة، وفي أول تصريح حول الموضوع خرجت الجزائر وأعلن شنقريحة أن المؤسسة العسكرية بالبلاد على استعداد لمواجهة أي خطر. قال شنقريحة بكلمة له أن الجيش الوطني الشعبي سيبقى دائما وأبدا على استعداد لمواجهة أي خطر قد يمس بأمن وسلامة الجزائر مهما كان نوعه وحجمه.
وتأتي تصريحات تبون بوقت تحدثت مصادر عن تعزيز الجيش الجزائري حضوره على الحدود مع النيجر تحسبا لأي طارئ، بحين يسعى النظام الحاكم بالجارة الشرقية إبعاد شبح التدخل العسكري بالمنطقة. ويمثل التدخل العسكري بالنيجر هاجس بالنسبة لنظام العسكر، وذلك بعد أن تحملت الجارة الشرقية أعباء كبيرة بعد سيناريوهات مماثلة بليبيا ومالي خلال العشرية الأخيرة، خاصة من ناحية زيادة خطر الجماعات الإرهابية الناشطة بقوة بالمنطقة، علاوة عن الأزمات المتوقعة لنزوح اللاجئين ووقف مشاريع مهمة كانت تراهن عليها الجزائر مثل أنبوب الغاز الأفريقي الأوروبي العابر للنيجر. وهذا الارتباك الكبير التي تعيشه الكبرنات انعكس أيضا على سياستها الداخلية. فعلى سبيل المثال، على غير العادة كبار المسؤولين الجزائريين يغيبون عن الجامعة الصيفية للبوليسارو. بعام 2019 أطلقت اللجنة الجزائرية للتضامن مع الشعب الصحراوي الجامعة الصيفية لأطر البوليسارو ببومرداس، ومنذ ذلك الوقت وكبار المسؤولين الجزائريين يشاركون بهذه الجامعة، لكن نسخة هذه السنة تميزت بغيابهم. هنا يطرح سؤال: ما سبب الغياب؟ الغياب عائد إلى نتائج انقلاب بالنيجر، وأكدت المصادر أن الجزائريين اضطروا باللحظة الأخيرة إلى إلغاء حضور كبار المسؤولين بهذا الحدث الوهمي. وأضاف المصدر أن الجزائر بالوقت الحالي قلقة للغاية من الانقلاب ببلد تشترك معه بحدود بطول 1000 كيلومتر تقريبا، مشيرا إلى أن الجزائر تريد إرسال إشارة إيجابية اتجاه المغرب. عندما نرى على غير العادة كبار المسؤولين بالجزائر يبتعدوا عن دعم أطروحتهم المشروخة، فهذا يعني الكثير. هذا يعني أن الجزائر بأكملها تتجه إلى المجهول، وهذه تعتبر أيضا عدم مشاركة المسؤولين خيبة أمل للجزائر. وبما أننا ذكرنا خيبات الأمل، الانتخابات تخيب آمال البوليسارو بحصول المنتمين إليها إلى الجنسية الإسبانية. رسميا البرلمان الإسباني يرفض تجنيس الصحراويين المولودين بالصحراء المغربية زمن الاستعمار. كشفت مصادر جيدة الاطلاع أن البرلمان الإسباني قد رفض مقترح قانون قدمه التحالف اليساري المتطرف الذي يهدف إلى منح الجنسية الإسبانية للصحراويين المولودين قبل 16 فبراير 1976 بالأقاليم الجنوبية وأبنائهم. وأوضحت ذات المصادر أنه بعد 6 أشهر من تقديمه لم يتم اعتماد النص من قبل النواب حسب صحيفة الكونفديسيال ديجيتال، وذلك بسبب الانتخابات التشريعية المبكرة التي نظمت ب 13 يوليوز. وكان مجموعة من النواب الإسبان بحزب أوديداس بوديموس وحزب الباسك واليسار الكتالوني والحزب الشعبي يدعمون بقوة هذا المقترح، مقابل رفض المجموعة الاشتراكية وإعلان موقفها بشأن إدراج المقترح على جدول أعمال مجلس النواب، بينما اختار حزب فوكس الامتناع عن التصويت. وبالتالي بالإجماع تم رفض تجنيس الصحراويين المولودين بالصحراء المغربية زمن الاستعمار. ويبقى السؤال: لماذا رفضت مدريد؟ الجواب: مدريد تعتبر الصحراء ليست أرض إسبانية، وأن تواجدها فيها قبل عام 1976 ليس سوى فترة استعمارية وانتهت. وهذا ما أكدته المحكمة العليا الإسبانية التي قالت: الصحراء المغربية لا يمكن اعتبارها جزء من إسبانيا للسماح بمواطنيها بالمطالبة بالجنسية الأصلية مثل الإسبان. وبالتالي آمال البوليسارو تتلقى صفعة كبيرة. وبما أننا ذكرنا الصحراء المغربية على الفور، خبر هام جدا: ضربة قاسمة للجزائر وأطروحتها المشروخة. الصين تستثمر 200 مليار بجهة العيون الساقية الحمراء. ويأتي هذا الإعلان عقب زيارة هامة قام بها وفد من الشركة الصينية إلى المنطقة بهدف تحضير وتنفيذ مشروع استثماري ضخم يمتد على مدى 7 سنوات حتى عام 2030.
وفق ما جاء ببلاغ مشترك صادر عن وزارة الاستثمار والتلقائية وتقييم السياسات العمومية والمركز الجهوي للاستثمار بجهة العيون الساقية الحمراء. المشروع الصيني المرتقب بالأقاليم الجنوبية يندرج بإطار الجهود الاستباقية المبذولة من طرف الدولة لتطوير إنتاج السيارات الكهربائية والتموقع كمنصة رائدة دوليا بهذا المجال، وتنزيلا لأحد أهم رافعات الاستراتيجية الوطنية للانتقال الطاقي تنفيذا للتعليمات السامية لجلالة الملك محمد السادس. يرتقب أن يغطي هذا المشروع حاجيات السوق الوطنية والأوروبية والأمريكية بمجال صناعات مكونات البطاريات الكهربائية بنسبة 30%، أي ما يناهز حاجيات بطاريات أزيد من 6 ملايين سيارة بأفق 2030. ومن المتوقع أن يساهم هذا المشروع الضخم بتوفير فرص عمل مباشرة لأكثر من 13,000 شخص وتطوير منظومة مندمجة لإنتاج البطاريات بجهة العيون الساقية الحمراء. هنيئا لنا بهذا الخبر الهام والشركة الكبيرة التي استثمرت بقلب الصحراء المغربية. الآن مع هذه الأخبار الجميلة هناك هرطقة تأتي من أبواق الجزائر وتحديدا صنيعتها البوليسارو. جبهة البوليسارو الإرهابية تمنح شركة أسترالية ترخيصا للتنقيب عن المعادن شرق الجدار الرملي المغربي، نايضة شرق الجدار الرملي المغربي. أعلنت جبهة البوليسارو أنها وقعت اتفاق مع شركة نوماد الأسترالية للتنقيب عن المعادن على مساحة 2000 كيلومتر مربع بمنطقة أم عبانة الواقعة شرق الجدار الرملي. وادعت البوليسارو أن شركة نوماد تعتزم البدء بدراسات متعددة باستخدام أحدث تقنيات الاستكشاف الحديثة بما في ذلك الاستشعار عن بعد وتحليل الصور الجوية المتعلقة بمنطقة الرخصة. وسيتبع هذا العمل الاستكشافي الأولي أنشطة ميدانية بما في ذلك المسح الجيوفيزيائي والجيوكيميائي. يبقى السؤال: ما هي حقيقة هذه الأخبار التي تروجها البوليسارو؟ لابد أن نعلم أولا سبق للبوليسارو أن أعلنت بالسابق منحها 4 تراخيص قائمة لاستكشاف المعادن لفائدة شركتي هانو وسيرنتسي بالأراضي الواقعة شرق الجدار الرملي. الحقيقة البوليسارو لم تعد تتمتع بحرية الحركة بالمناطق الواقعة شرق الجدار الرملي منذ التدخل العسكري المغربي ب 13 نوفمبر 2020 لتحرير معبر الكركرات. وتحاول جبهة البوليسارو التي تعلم أن هذه التراخيص مجرد حبر على ورق ولن تجد طريقها للتطبيق الترويج، تحاول ترويج هذه المغالطات داخل مخيمات تندوف لاستمرار سيطرتها على ما تسميه الأراضي المحررة، أي جميع أخبارها كاذبة فقط من أجل إقناع الموجودين داخل المخيمات أن البوليسارو تسيطر على المنطقة، لكن جميع ما تفعله جعجعة بلا طحن. وخاصة نحن نعلم أن الجيش المغربي منتشر بشكل واسع والطائرات المسيرات لا تترك لأحد أن يقترب ويستفز قواتنا. ونقولها تحية كبيرة للجيش المغربي، تحية كبيرة للقوات المسلحة الملكية. وعلى ما يبدو العزلة التي أصبحت تعيش بها الجزائر والبوليسارو، هذه العزلة شكلت لديهم سعار كبير وترويج المغالطات. الآن بما أننا ذكرنا الجيش المغربي، دعونا نتطرق للتعليمات التي أعلنها الملك محمد السادس لقائد المنطقة الشرقية. عاجل الجنرال بريز يحل بالرشيدية لتنصيب فؤاد عكي قائدا جديدا للمنطقة الشرقية. علمت المصادر المطلعة أن الجنرال محمد بريز المفتش العام للقوات المسلحة الملكية سيصل بعد لحظات إلى مطار مولاي علي الشريف بالرشيدية لترأس حفل تنصيب قائد جديد بالمنطقة الشرقية. وبحسب المصدر فسيصل بريز إلى الرشيدية بحوالي الساعة 4 مساء، وسيترأس حفل تنصيب اللواء فؤاد عكي المفتش السابق لسلاح المشاة على رأس قيادة المنطقة الشرقية، خلفا للفريق مقداد الذي أحيل على التقاعد
للإشارة، قد تم ترقية اللواء عكي قبل أيام لرتبة فريق بمناسبة عيد العرش المجيد. وفي فبراير من عام 2022 تم تنصيب الجنرال مقداد على رأس هذه المنطقة العسكرية الحديثة، وهدف إنشاء هذه المنطقة بحسب ما أوردته مجلة القوات المسلحة الملكية إلى ضمان تناغم القيادة والمراقبة والدعم للمكونات البرية والجوية والبحرية للقوات المسلحة الملكية من أجل الحصول على مزيد من المرونة وحرية التحرك اللازمتين لتحقيق كافة المهام. هذه هي التعليمات التي أعلن عنها الآن، وليس عنا أن نقول إلا من جديد تحية كبيرة للجيش المغربي، تحية كبيرة للقوات المسلحة الملكية. ونقول شكرا لكل حدا وصل معي لنهاية هذا الفيديو. أنتم من تجلون هذه القناة تصدر أكثر وأكثر، ويرجى وضع زر لايك والتفاعل مع هذا الفيديو فضلا وليس أمرا من أجل أن ينتشر ويحقق نتائج إيجابية. ونقول في النهاية هنيئا لنا بهذه الإنجازات المتتالية. نعم إنها المملكة المغربية، إنها الإمبراطورية العلوية الشريفة، إن المغرب يا سادة وهكسنا كل حب. نشيدنا على الدوام ما قاله المولى الإمام، أبناءنا إلى الأمام فكلنا فدى الوطن. يحيى الملك يحيى الوطن، يحيى الملك يحيى الوطن.